السلام عليكم. يلا نعمل سلطة خفيفة لذيذة وبنفس الوقت كتير زاكية وطعمها كتير خرافي. رح نعمل مع بعض سلطة الجرجير والشمندر بطريقة كتير سهلة وبسيطة. بالبداية رح نحتاج بصل أخضر، وبعدين حبة من الخيارة، وحبة وحزمتين من الجرجير، وحبتين من البندورة المقطعة مكعبات تقريبا وسطية، وقرن فلفل أخضر، وشمندر، حبة شمندر رح نسلقها وبعد هيك رح نبشرها ونحطها فوق الخضار. رح نجهز ال dressing اللي هو عبارة عن عصير حبة من الليمون، وكمان ملعقة كبيرة من دبس الرمان، ورح نضيف عليهم شوية ملح، وكمان زيت زيتون. ما رح اضيف فلفل اسود لانه already فيه فلفل اخضر موجود. رح نحرك ال dressing كتير منيح مع بعض لحتى يتجانس، وراح اضيفه على السلطة وقت التقديم، واقلبهم كتير منيح مع بعض واحطهم بصحن التقديم. بالعافية عليكم، صدقا سلطة كتير لذيذة ومغذية وفيها فوائد كتير كتير لذيذة. بالعافية عليكم، مع السلامة.